انا صورت فيديو. وانا صورت فيديو. $400 جيفارا. 200 من امساك و200 من نانو. الفيديو اللي بضحكني رح ياخذ ال 400. جيفارا بلش بالفيديو اللي عندي. كيف حبة البطاطا بتشوفنا؟ الصراحة ما بيضحك. شلون ما بيضحك يعني؟ ما بيضحك. فوت اتفرج على الفيديو اللي عندي، اكيد رح يضحكك. تكنولوجيا كمان ما بيضحك. شلون يعني ما بيضحك؟ يعني ما ضحكني طيب شوي صغيرة هيك ولو ضحكك ابتسامة. هي فيديو ولا فيديو الصراحة ما عادي انت يعني. غشاش. يا سيدي غشاش، مبينة غشاش. كتبونا تحت بالتعليقات، فيديو اللي عند نانو بضحك اكثر ولا الفيديو اللي عندي؟ اللي عندي اكيد. لا اللي عندي.